بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته إلى يوم الدين. أيها الأخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن نتكلم عن المداخلات اليدوية التي نحتاجها لتحسين أداء برنامج الهيدروبادي، علما أن البرنامج هو جيد ودقيق وكفؤ، ولكن طبعا لا يوجد شيء كامل. فالحقيقة أنا وجدت طرق يدوية تحسن من النتائج التي نحصل عليها من خلال برنامج الهيدروبادي. حتى نأخذ مثال، أنا تحدثنا في الفيديو السابق عن هذا المثال. هذا المثال خلينا نعتبره إضافة مباشرة، وعندي هذه المنتجات، خلينا نضيف هذه أيضا. أنا أستعمل هذه المنتجات الآن، أنا أريد أن أستعمل هذه المنتجات كلها جميعا. يعني عندي منتجات مركونة في المنزل، ولماذا تتلف؟ أريد أن أستخدمها. فعندما وضعتها البرنامج اعترض عليه. حتى لو تلاحظون مثلا الحديد، أنا استعملت الحديد هنا نوعين. أنا الآن أريد أستخدم جميع المنتجات، لكن عندما أنفذ راح يصير عندي أخطاء، راح يقول لي مثلا 30-10-10 لازم تحذفها، وكذا وكذا، يعني عندي رسائل. وإذا رجعت راح أجد أنه الآن عندي منتجين ما استخدمهم 0، والتراكيز اللي حصل عليها يعني كارثية. يعني مثل الآن النترات 165 طلع لي 204، وهكذا. يعني لاحظ مثلا الفسفور 65 طلع 161. عندي البوتاسيوم مرتفع، عندي يعني كل شيء، يعني أكثر العناصر كارثية، يعني فروقات كبيرة إذا أنا ما حذفت، يعني إذا استخدمتها هكذا. والطريقة اللي استخدمناها سابقا حتى أطلع يعني أقرب ما يمكن إلى المطلوب، الطريقة استخدمناها سابقا هي طبعا الطريقة اللي استخدمناها سابقا هي أنه أنفذ وأحذف واحد واحد. قال لي 30-10-10 احذف وما استخدمه، وراح تظهر رسائل أخرى ما لي علاقة بها. المهم أنا فقط أنفذ وأقول له هذا اللي هو 30-10-10 راح أحذفه، وأنفذ مرة ثانية. قال لي 12-10-36، 12-10-36 هذا أحذفه. بعدين قال لي 00-50 هذا أيضا ما استخدمه. الآن قال لي العشرينات ما أحتاجه، عشرينات أحذفه. الآن قال لي 10-40-10، لو تلاحظون كثير، يعني 10-40-10 كثير من المنتجات حذفتها. الآن قال لي 0-30-50 ما أحتاجه، يعني شوف كثير هذا. الآن قال لي أوكي، اكتفى بهذه المنتجات وطلع لي قيم جيدة. يعني مثلا هذا 165 مضبوط، هذا 15 مضبوط، هذا 65، 310 50 170 يعني هذا عندي شوي فيه زيادة، يعني عندي فيه زيادة. هنا مثلا 80، هنا صار 95 بوينت، يعني فيه شوي زيادة. الحديد ما فيه مشكلة يأخذ، لأنه عندي موجودة أحادية فيأخذ كفايته. الزنك فيه شوي نوعا ما زيادة، هذا يعني شوي نقص خفيف، يعني هذا أيضا نفسه تقريبا شوي نقص خفيف. هذا فيه شوي زيادة، وهذا فيه نقص كثير. دائما الموليبدينم هو يعني غالبا أكثر المنتجات فيها نقص في الموليبدينم. المهم هذه الطريقة اللي استخدمناها سابقا حتى نحصل على تراكيز مقبولة. هذه تعتبر تراكيز مقبولة يعني ضمن هذه المنتجات. لكن أنا أنا عندي هذه منتجات مركونة أريد استخدمها، أجبر البرنامج أن يستخدم. لكن إذا استخدمتها راح تظهر عندي النتائج اللي قبل شوي كانت نتائج كارثية وارتفاع كبير. فماذا أفعل؟ سأستخدم الطريقة اليدوية.
ما هي الطريقة اليدوية؟ طبعا الآن لو تلاحظون يعني الأوزان، هذه الأوزان ما عندي فيها مشكلة. نسبة الخطأ هنا يعني عندي الكبريت فيه زيادة 19.8%، يعني عندي مثلا الزنك فيه زيادة 44% تقريبا 43.9. عندي البورون فيه نقص شوي يعني 4.1%، وعندي النحاس به زيادة 48.8، وعندي الموليبدينم فيه نقص هذه، وعندي أيضا المنغنيز فيه نقص 6.3. يعني هاي هنا الإيرارات يعني مقبولة تقريبا. طيب أنا ما أريد هذا، أريد يعني أنه أستخدم العناصر أستخدمها. فأنا سأضرب لكم مثال صغير كيف أجبر البرنامج على استخدام عنصر معين، وعندما يصير عندي فيه خلل أصح هذا الخلل، يعني أصحه يدويا. كيف؟ سأشرح لكم مثال صغير. أنا عندي الآن المداخلة اليدوية فيها طريقتان. الطريقة الأولى أنه من هنا أستطيع أن أغير الأوزان. يعني مثلا الآن عندي، خلينا نجيب مثال على الحديد الإيديتا، استعمل منه 5 غرام بوينت 136 حديد الإيديتا، والناتج هو 9 الحديد 9. لكن أنا لو رفعت هذا مثلا الآن الإيديتا من هنا أضغط عليه أأشره وأغيره، يعني مثلا أنا أقول له استعمل إجبارا، استعمل من هذا الحديد 7 مثلا 7 غرام. الآن عندما كتبت 7 غرام هو حسبها، عندما أرجع سأجد أن الحديد ارتفع، التسعة صار 11، 9 صار 11. لماذا؟ لأن أنا رفعت الحديد رفعته سويته 7. لاحظوا كيف هذه طريقة من طرق التغيير اليدوي. يعني مثلا أنا أردت يستعمل من هذا أكثر من هذا مثلا قللته، هذا 7 خلي هذا مثلا خلي أستعمل، أقول استعمل غرام واحد مثلا، صار عندي الحديد 9 بوينت شوي فيه زيادة. لاحظ الآن مثلا أرجع أسوي هذا مثلا 5 بوينت مثلا 5، الحديد صار شوي أقل، يعني أقل من أرجع مرة ثانية مثلا، يعني أتصرف. يعني مثلا هذا أقول له 1.2 مثلا، لاحظ الحديد صار أقرب إلى 9 مثلا 2.45 مثلا. لاحظوا صار عندي 9، يعني غيرت. هذه تسمى إيش؟ تسمى تدخل يدوي. تدخل يدوي، أضيف من هنا، أزيد من هذا، أقلل من هذا، هو اثنينهم حديد. لكن أنا أردت أن يستعمل مثلا كمية من الإيديتا أكثر من الإيديها مثلا، فزيدت هذا مثلا، أو بالعكس زيدت هذا وقللت هذا، فزيدت هذا وقللت هذا إلى أن طلع عندي مقارب، يعني مثلا 9 هذا 9. خليني أصفرها أيضا هنا مثلا، راح يكون عندي جدا قليل. هذا أخذوا من الحديد الموجود هنا بهذا الام بي كي مع عناصر صغرى وموجود هنا، يعني يوجد حديد لكن قليل. فلاحظ أنه الحديد صار عندي جدا قليل، ما صار عندي 9، صار 1.8. طيب الآن سأنفذ، نرجع الحديد الآن صار عندي 9 مضبوط، وهو هكذا قسم لي اياها بهذا الشكل، الايديتا كذا والايديها كذا، يعني هو حدد لي اياها بهذه الطريقة. طبعا هذا تركيزه هذا 10 وهذا تركيزه 6، فهو نظم لي هذا. إذا أنا أردت أن أغير. هذه طريقة من الطرق التغيير اليدوي. طيب الطريقة الثانية أغير من هنا، يعني قبل الحساب. لنفترض أنه أنا سأصفر مرة ثانية حتى فقط للتوضيح. الآن راح يصير عندي الحديد جدا قليل. الآن الطريقة الثانية، قبل كل شيء أرست حتى أتأكد أنه مصفر كل شيء. أنا عندي مثلا الحديد هذا والحديد هذا، أنا سأجبر البرنامج أقول له استعمل مثلا من هذا 6 غرام، ومن هذا مثلا 7 غرام مثلا، يعني
أقول له نفذ. طبعا الحديد راح يكون عندي مرتفع الآن لأنه رفعت الاثنين، ولو نلاحظ أنه هذا 6 الإيديها والإيديتا 7 مثل ما أنا حددته هنا، يعني سواء حددته هنا أو حددته بالطريقة اليدوية من هنا مثل ما شرحنا قبل قليل. الآن تحددت الأوزان. الآن حتى لو أنا مثلا عملت تغييرات، الآن لو جئت إلى هذا وقلت له ست، راح يطلع لي 6 محتفظ بالقيمة اللي أنا دخلتها، وهذا محتفظ بالقيمة 7، إلى أن أقوم بتغيير القيمة أو أقوم بالضغط على هذا الريسيت راح يوفر لي جميع المحددات. أي شيء أنا حددت وزنه راح يصفره. الآن أي شيء أتي إليه مثلا هذا أقول له السيت راح أجده 0، هذا أيضا أجده 0، لأنه أنا صفرت جميع المنتجات، وعند ذلك عندما أنفذه راح يرجع ينفذ بالطريقة العادية بدون مداخلة يدوية. لاحظ الآن هذا 2.9 وهذا هو 5 كذا، يعني ما حددت. حقيقة هذا الزر هو فيه مشكلة، فيه خطأ في البرنامج. وأيضا يعني عندما بعد أن أصفي، الآن إذا أردت أن أصفي، لو تلاحظون ملاحظة مهمة، طبعا هذه ما انتبه لها المبرمج. الآن إذا أردت أن أصفي راح يقول لي 0.30.50، يعني هذا زائد أحذفه اللي هو 0.30.50. لو مرة ثانية أردت أن أنفذ سيقول لي 0.30.50، يعني ثابت. الآن يطلب مني 0.30.50. طيب الآن 0.30.50 سأزيله وأرد أرجعه. الآن قال لي 30.10 يعني تغاضى عن الصفر. فهذا خطأ، يعني هذا خطأ في البرنامج بصراحة. يعني الآن ما قال لي، ما اعترض على 0.30. لاحظ كيف الآن اعترض على منتج آخر. هو بالبداية قال لي 0.30.50، الآن أنا مجرد رجعته مرة ثانية قال لي 30.10، وكأنه يعتمد في مسألة التسقيطات، يعتمد على تاريخ الإضافة. يعني أنا أضفت هذا المنتج، أي واحد أضفته في الأول هو الذي يعتبره هو المهم. أنا ما أريد هذا، أنا أريد منه أنه يقرر، يعني يتخذ رأي واحد في كل الحالات. الآن مثلا الآن اعترض على ماذا؟ الآن اعترض على لو تلاحظون جيدا الآن 30.10. طيب يعني هذا 30.10 تمام. هذا طيب أنا الآن سأحذفه وبعدين أضيفه مرة ثانية. إيش الذي حصل؟ المفروض يبقى يطلبوا 30.10، لا الآن طلب عندي 0.30.50. أنا أزيد 0.30.50، ما اعترض على الرقم السابق 30.10. الآن اعترض على هذا، يعني فهذه مشكلة. يعني فحتى إيش، حتى يكون الموضوع يعني موضوع نصحح هذا الخطأ، هذا جزء من الخطأ يعني نصححه. لهذا أنا وضعت المنتجات اللي استخدمتها وضعت فيها علامة، يعني مثلا أنا وضعت ناقص. أنت تستطيع أن تضع أي علامة تريد، يعني علامات. الآن هذه واحدة من فائدة هذه العلامات، سأؤشرها جميعا وأحذفها مرة واحدة. حذفتها يعني فرغت، حتى أنه الآن لو أريد أن أنفذ يقول لي ما عندك منتجات. والآن أرجعها مرة ثانية، وعندما أريد أن أرجعها مرة ثانية أرجعها مرة واحدة وأشر هذه. وطبعا عندي بعد مثلا عندي هذا الكالسيوم، الآن أنا بعد أن أشرت أضغط الكنترول، أبقى ضاغط الكنترول في لوحة المفاتيح حتى أضيفها مرة واحدة، حتى ما يكون عندي أسبقية. الآن أنا ضاغط على الكنترول في لوحة المفاتيح وأؤشر كل المنتجات اللي أنا وضعت عليها علامة. لا يوجد منتج آخر فيه علامة الناقص. أأكد أنه لا يوجد الآن عندي منتج فيه أنا وضعت فيه علامة إلا وقد أشرته. عند ذلك أضيفها مرة واحدة هكذا. الآن بعد أن صفت الأمور وطلع عندي الأرقام
مقبولة. هو أزال 3 منتجات واستقر يعني. طيب أنا مثلا يعني لنفترض أنه أنا عندي هذا المنتج موجود عندي بكثرة يعني، وأنا أردت أن أستعمله. طبعا عندما أضيفه، فأنا قبل أن أضيفه اللي هو العشرينات، عندما خرجت عندي هذه المخرجات ماذا أفعل؟ أروح على الأوزان، أتأكد أنه الأوزان ظاهرة كلها أمامي، لأنه أحيانا إذا كانت المنتجات كثيرة يصير يعني مثلا الآن عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. لاحظوا الآن عندي 12 منتج. الظاهر أمامي الآن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. فيعني يوجد منتج غير ظاهر. أنا ماذا أفعل؟ أسجل هذه المنتجات وأسجل أوزانها عندي في ورقة. أسجلها وأسجل أوزانها في ورقة عندي. أو إذا ما أردت أنا يعني أسجلها وأسجل الأوزان، أخذ برنت سكرين. بالنسبة للكمبيوتر في لوحة المفاتيح يوجد زر اسمه مكتوب برنت سكرين، اسمه برنت سكرين. أخذ لقطة وأسجلها عندي كصورة، وممكن ممكن أسجلها عندي بورقة إذا يعني باقي واحد هذا ما ظاهر، أو أخذ لقطة ثانية. يعني مثلا أنا عندي هذه النتائج الصحيحة اللي هي تحققت من هذا المنتج، أسجلها عندي في ورقة. أو إذا ما أردت أسجلها في ورقة، الآن طبعا نطلعها من البداية. أنا طلعتها من البداية لأنه المشكلة أنه هذا غير قابل للتكبير والتصغير. فيعني ممكن أشغل برنامج رسوماتي، مثل عندي برنامج الرسام أو بالإنجليزي بينت. بعد أن أخذت لقطة شاشة، يعني أنا هنا الآن ضغطت على برنت سكرين، ثم أفتح البرنامج البينت أو الرسام، أأشر هنا ضغطة واحدة، ثم أنتقل إلى الورقة يمين الماوس وأقول له لصق. الآن صار أمامي ظاهر، ولكن تشاهدون أن هنا يوجد منتج آخر غير ظاهر. فهذا المنتج يعني أنا آخر منتج عندي هو 345. هذا يا دوب ظاهر 345 اللي هو وزن 3207. اللي هو الآن طبعا عندي هذه الصفحة بعد ما أحتاجها، ممكن أغلقها وأرجع إلى الهيدروبادي. هذا أضع بجانب هذه حتى أشوفها. لو تلاحظون الآن مثلا هو بدأ بالكالسيوم وانتهى بهذا اللي هو 345 هذا يعني. لكن يوجد أيضا منتج آخر اللي هو 30 10 10. هذا ما كفت الشاشة، فإما أسجل هذه الصورة عندي على الديسكتوب، أقوم بحفظ باسم وأسجلها وأسجل لقطة ثانية، أو ما في مشكلة هو منتج واحد أسجله عندي في ورقة. ممكن أسجل عندي هنا مثلا 30 10 10. وزنه كم؟ 30 10 10. هذا وزنه هذا وزنه. أسجله عندي هنا يعني حتى أضيفه بعدين. هذا وزنه. طيب خلي هذه بجانبي، أخليها في مكان. طيب بعد أن أخذنا اللقطة، أرجع إلى برنامج الهيدروبادي. هذه هي الأشياء اللي حصلنا عليها. الآن أضيف مثلا عندي هذا المنتج، لنقول مثلا على سبيل المثال خليني أستعمل العشرينات. أنا أحتاج مثلا هذا المنتج عندي مركون وأريد أستعمله، أضيفه. ضفته الآن ما موجود مركون مستعمل وأضيفه. بس طبعا عندما أضفته أتأكد أنه كل شيء ريسيت، أغلق الصفحة ما عندي مشكلة وأنفذ من جديد. أنا ماذا فعلت؟ أنا أضفت العشرينات، وعندما أضفت العشرينات ما صار عندي تغيير. يعني عندما نفذت ما قال عندك مشكلة.
310 50 170 9 يعني نفسه تقريبا بقية. ونرجع نجد أنه الآن العشرينات أيضا استعملوا، ما صار عندي مشكلة. بعد أن أضفت العشرينات ونفذت البرنامج، عندما نفذته ما طلع لي خطأ، معنى ذلك أنه تقبل العشرينات. تغيرت الأوزان، الآن تغيرت الأوزان. إذن راح أعيد العملية الآن. سأعمل إيش؟ تصوير جديد. أنا عندي الآن هذا ما راح أحتاجه، ممكن نقول له عدم حفظ. الآن صار عندي صارت عندي أوزان جديدة لأنه أخذ العشرينات. أيضا أضغط برنت سكرين، أخذ لقطة، وأفتح هذا البينت أو الرسام، أضغط هنا وأقول له لصق. الآن هذه الجديدة، الآن هذه الجديدة لأنه صار عندي تغيير. طيب هذه الآن أخليها بجانبي، وعندي أرجع إلى برنامج الهيدرو بودي. عندي اثنين 30 10 10. أرجع إلى المستند اللي عملته قبل شوي. 30 10 10 كم هو الآن؟ 30 10 10 هو صار 301، الآن صار 301.6. فأغيره، هذا أغيره مثلا هنا دبل كليك، أخذ نسخة مثلا أو أكتبه يدويا، ما عندي مشكلة. وعندي أيضا منتج آخر اللي هو صار عندي منتج عشرينات. 20 20 20 كم صار العشرينات؟ العشرينات هو صار 322. هذا يعني خلينا أسجله، أيضا أسجله هنا. صار عندي منتجين. طيب خلي هذا خليه تحت. الآن صار عندي منتجين. الآن أرجع إلى البينت، أضيف مثلا عندي هذا المنتج أيضا مركون، أضيفه. الآن أضفته. طيب الآن بعد أن أضفته ممكن أغلق الصفحة وأقول له نفذ. قال لي الآن بدأت الاعتراضات، قال لي العشرينات زائد ما تحتاجه، 7 12 40 ما تحتاجه. أنا يعني ما انتبه لهذا الكلام، ما أهتم بكلامه. لكن صار عندي خلل كبير، صار عندي خلل كبير في التراكيز. الآن ماذا أفعل؟ هنا تأتي الخطوة الذكية. أذهب إلى الأوزان، هذه الأوزان، وأخلي هذه الأوزان بجانب الصورة الأخيرة اللي أخذتها باللقطة البينت أو الرسام، أخليها بجانبي حتى أنظر إليها. الآن عندي الكالسيوم نترات ما تغير، نفسه هذا. عندي الإيديها 294.5، هو صار 296، سوي 294 294.5. وعندي الإيديها 515، لاحظوا تغيرت الآن 515.4، وهكذا. البقية هذه كلها أنقلها هنا، هذه المعلومات كلها أنقلها أرجعها مثل ما كانت يدويا. الآن إلى أن أصل إلى هذا الرقم. لاحظوا هذا اختلف يعني كثير. الآن 45، هذا يعني 45 55 1 8 2 2. لاحظوا الآن هو 3 كيلوات، يعني فصار اختلاف كبير، فأرجعه كما كان. هذا هو آخر ما ظاهر هنا اللي هو 345. الآن انتهينا. أنا الآن عندي هذا 30 10 10 هو هذا الرقم، 30 10 10 هذا الرقم راح يكون. وعندي عشرينات هو هذا الرقم، العشرينات هو هذا الرقم. وعندي هذا الرقم راح أخليه
صفر يعني، خليه 1 مثلا حتى نشوف. الآن أنا رجعت كأنه رجعت كل شيء كما كان. طيب الآن بعد أن أضفت الأرقام لو رجعت هنا أجد أنه تصححت الأرقام، ولكن عندي الفسفور هاي عندي هنا 1 2 8، هاي هنا يكون نقطة، لازم أنا أخطأت هنا عذرا. طيب الآن تصححت عندي كل الأرقام، رجعت عندي كما كانت مضبوطة، وكأنه لأنه هذا المنتج حددته 1، حددته يدويا، ما حددته من خلال هذا الزر، لأن هذا الزر ما يعمل بشكل صحيح. اضطريت أن أستعمل هذه الحيل بالمخطط الانسيابي لتنفيذ البرنامج حتى أصحح الموضوع. طيب أنا الآن أريد أستعمل مثلا هذا المنتج، ما أريد أستعمل 1 غرام، أريد أستعمل يعني كمية حتى يعني أستنفذ شيئا فشيئا. فمثلا خلينا نقول أريد أستعمل منه مثلا خلينا نقول مثلا أستعمل 300 غرام. طبعا عندما أضيف 300 غرام راح يرتفع عندي العناصر الصغرى، ترتفع عندي الكبريت، يرتفع عندي البوتاسيوم، ويرتفع عندي الفسفور، ويرتفع عندي النيتروجين. لاحظ الآن طبعا هذه بعد ما أحتاجها. الآن صار عندي شوي ارتفاع لو تلاحظون، يعني شيء بسيط في النيتروجين لا يكاد يذكر، يعني صار عندي أيضا لا يكاد يذكر هنا ارتفاع، وهنا شوي صار عندي إضافة، يعني أضيفت 10 BPM للبوتاسيوم. والكبريت نفسه يعني تصحح كان شوي فيه، ما صار عندي تغير، يعني تقبل. مع العلم أنا أضفت البوتاسيوم شوي ارتفع عندي. طيب أرجع الآن، أنا عندي إيش هو اللي هو البوتاسيوم؟ إيش عندي منتج فيه بوتاسيوم مرتفع؟ مثلا عندي هذا فيه بوتاسيوم مرتفع، أنا مستعمل 1224 غرام، استعمله مثلا 1100 غرام، هذا بوتاسيوم مرتفع. لاحظ البوتاسيوم شوي قل، والكبريت يعني قل قليلا يعني. فمثلا عندي منتج هو نفسه مثلا البوتاسيوم مرتفع، البوتاسيوم. لاحظ أنا عندي الفسفور أيضا شوي نوعا ما ارتفع الفسفور، يعني أستطيع أن أنقص من هذا، يعني هذا مثلا 1800 نجعله مثلا 1700. لاحظ الفسفور البوتاسيوم صار 309 يعني تعدل، فنحن جعلناه الآن جعلنا 1700، خليه مثلا نجعل 1730 مثلا. لاحظ الآن هذا صار 65 تقريبا، 310. هذا المغنيسيوم 50، الكبريت 79 يعني 80 يعتبر 79. الحديد كما هو. عندي هذا تقريبا نفسه، شيء أقل شوي من المنغنيس. العناصر الصغرى يعني ما صار عندي تغير، عدلته. يعني أنا أستطيع بعد أعدله أكثر، لكن أنا فقط أردت أن أشرح لكم كيف تتصرفون. يعني مثلا هذا أنا استعملت منه 300 غرام، ممكن مثلا إذا تريد تستعمله مثلا 500 أو 400 مثلا غرام، 400 غرام. الفسفور نفسه، البوتاسيوم شوي ارتفع، يعني ممكن أنه مثلا أنا أيضا أرجع إلى مثلا هذا، يعني أجعله مثلا 1700، 1000 وخليه مثلا 1680 مثلا. هذه طبعا أيضا الخبرة والممارسة، طبعا على فكرة يعني قليل من الخبرة وقليل من الممارسة، يعني ستعرف كيف تتصرف. يعني لاحظ الآن عندي النيتروجين باقي. أنا مثلا عندي إيش منتج فيه هذا مثلا
هذا عندي فيه فسفور مرتفع، أنا ماذا أفعل؟ مثلا هذا 747، خليه مثلا 760 مثلا. تعدل عندي الفسفور والبوتاسيوم مضبوط. لاحظوا كيف يعني الكبريت مضبوط. حتى النيتروجين عندي 2 بي بي ام، يعني 2 بي بي ام لا يكاد يذكر، يعني 2 بي بي ام لا شيء. فتعدل عندي، فيعني استطيع بعد اعدل كما اريد. القاعدة الرئيسية انا استفدت يعني استفدت من هذه الحالة، انه صورت الحالة الصحيحة ثم قمت بالتغييرات. انا صححت الحالة الصحيحة او كتبتها، اما انا يعني ممكن انه اسجلها بورقة مثلا، او اسجلها مستند نص كلها، او بورقة، او اسجلها في البينت. طبعا هذه الخيارات موجودة يعني متاحة لكم. طيب الان ماذا نفعل؟ الان ناخذ ايضا برنت سكرين او نسجل هذه المعلومات عندنا حتى بالمستقبل، لان اذا اغلقت البرنامج وفتحته ما راح تطلع عندي هذه النتائج، لازم اعمل من جديد، يعني اعمل بالتعديلات من جديد. فاسجلها عندي، وصارت عندي خلطة جيدة وموزونة، وايضا بالاضافة الى انها جيدة استطعت انه اضيف منتجات البرنامج اصلا ما كان يتقبلها. يعني هذا الان انا اضفت نصف كيلو تقريبا، حتى ممكن استطيع ان اجعله نصف كيلو وبعدين اعدله من منتجات اخرى. استطعت ان استعمله، يعني ما كان البرنامج يقبل يستعمله. انا عندما استعملته سوى عندي كارثة عن طريق البرنامج، لكن بالحسابات اليدوية استطعت ان اضيفه واحافظ بالتوازن اليدوي مع بقية العناصر. ارى اي عنصر زاد، مثلا زاد البوتاسيوم ابحث عن منتج فيه بوتاسيوم مرتفع، احاول اقلل من وزنه شوي، وهكذا يعني الى ان صار عندي الان خلطة جيدة ومتوازنة ومقبولة، وخلاص انتهينا من الموضوع يعني. هذه اذا هي فائدة التعديلات اليدوية. وطبعا توجد يعني البرنامج يعني فيه تصرف الانسان، ما يتوقف على التطبيق الآلي، وانما هو يتصرف. لاحظوا كيف نحن تصرفنا، ما اعتمدنا فقط على البرنامج، نحن اعطينا البرنامج قدرات اخرى، يعني بذكائنا اعطيناه قدرات اخرى واستطعنا ان نتصرف. يعني انا استطعت ان اتصرف في المنتجات، يعني ازيد هذا اقلل هذا الى ان اضيف منتج ما كان يتقبل. والان مثلا انا استطيع انه اضيف هذا المنتج، ايضا استطيع ان اضيفه. ما رايكم؟ يعني حتى هذا المنتج الباقي الان هو ايضا استطيع ان استعمله، وايضا بنفس الطريقه بشرط انه بنفس الطريقه القديمه، لان الان اذا اضفته راح اعيد العمليه من جديد، يعني اصور واسجل عندي في مستند مثلا، او اصوره في البينت، يعني اعيد العمليه من جديد. مجرد انه انا اضيف هذا يصير عندي منتجين، والمنتجين المضافات. طبعا انا اضفت العشرينات ايضا. العشرينات على فكره بالبدايه ما كان يتقبلها، لو تذكرون انه العشرينات كنا قد حذفناها، يعني كان البرنامج طلب منا حذفها. يعني الان انا لو اردت ان احسب من جديد بكامل المنتجات اللي عندي الان، اذا اردت ان احسب من جديد راح يطلب من عندي ان احذف 30 10 10. طيب اذا سيطلب مني ان احذف 30 10 10، هذه 30 10 10 حذفناها. طيب ماذا يطلب مني ايضا؟ 12 10 36. طلب من عندي ان احذف 50 البوتاسيوم. طلب ان احذف العشرينات. لاحظ العشرينات اذا طلب ان احذفها، وهكذا. الان لو تلاحظون ماذا قال عشرينات. طلب ان احذف 10 40 10. ماذا بقي؟ يعني حذف اكثر المنتجات. 0 30 50.
30 50. الآن صفى، حذف كثير يعني، حذف كثير، لكن نحن شخصنا خللين في البرنامج. الخلل الأول أنه ما عملنا هذا. ماذا فعلنا؟ تذكرون ماذا فعلنا؟ نحن ما فعلنا هذه الطريقة. أول شيء، وهذا ملخص للموضوع، أول شيء ماذا فعلت؟ هذه كانت مضافة، تمام؟ هذه كلها كانت مضافة. لاحظ كم منتج حذف الآن حتى استقر. حذف 1 2 3 4 5 6 منتجات. حذف 6 منتجات يا دوب يستقر. وعلى فكرة طبعا حتى هذه ال6 منتجات ما أعطاني نتيجة جيدة، أعطاني الكبريت 95. يوجد خلل، يعني أيضا هو ليس دقيق. الآن حذف هذه المنتجات كلها ولا زال عنده خلل بالكبريت 95. لاحظوا كيف؟ الآن عندي المنتجات الأخرى جيدة لكن أنا عندي ارتفاع بالكبريت. فيعني لحد الآن هو يعني بالرغم من أنه حذف منتجات كثيرة أيضا ما أعطاني نتيجة جيدة جدا. الكبريت هو ما يهتم كثيرا، يعني يعطي سماحية للكبريت أكثر من العناصر الكبرى والوسطى. طيب، بينما نحن طريقتنا ما هي؟ طريقتنا أنه عندما كانت هذه مضافة كلها فيها أنا وضعت عليها علامات، أنا ماذا فعلت؟ حذفتها ثم رديت مرة ثانية، رجعت مرة ثانية، أشرتها جميعا، وبالكنترول الآن أنا ضغط كنترول. أي علامة، أي منتج أنا وضعت له علامة، يعني هو من إنتاجي قاعدة بيانات أنا عملتها. هذا مثلا أيضا في علامة ناقص، مثلا أنا وضعت علامة ناقص. كل المنتجات اللي فيها علامة ناقص أشرها أنا ضاغط الكنترول. الآن رفعت يدي من الكنترول، أضغط Add to use. الآن عندما أضفتها جميعا مرة واحدة سأنفذ. يقول لي 0 30 50. الآن 0 30 هذا حذفناه. الآن قال لي العشرينات. لاحظوا اعترض على العشرينات. الآن هو ما اعترض عليها. طيب، عندما نفذنا الآن قال لي 7 12 40. لاحظوا صار عندي مضبوط، وحتى الكبريت صار 79 يعني 80. حتى الكبريت تعدل. يعني نحن الآن حسنا شغل البرنامج. أولا الآن 3 منتجات فقط حذف 3 منتجات فقط، وثانيا أعطاني نتائج أفضل. كان عندي مشكلة بالكبريت، كان عندي الكبريت كان في يعني مختلف. الآن صار عندي مضبوط. فنحن إذن هكذا، يعني هذه الحركات التي أنا أقوم بها هي إصرار، يعني أخطاء سرية في البرنامج، وعلاجها يتطلب فهم كيف يعمل البرنامج. أنا عرفت الطريقة السهلة، أنه أرجع المنتجات كلها، أحذفها ثم أشرها من جديد وأضيفها قبل أن أنفذ، فيختصر عندي كثير من المحذوفات، يتحسن عمله. وبعد أن يتحسن عمله أيضا أستطيع بالطريقة الثانية كما شرحت لكم، أيضا أستطيع أن أضيف مثلا الآن أضيف العشرينات وأنفذ. لاحظوا ما اعترض. هذا خلل بالبرنامج. لماذا اعترض على العشرينات قبل قليل؟ لماذا الآن ما اعترض؟ نحن حسنا شغله، يعني هو كان عنده خطأ وصححنا خطأه، جعلناه يضيف مباشرة. الآن حصلنا على عشرينات بدون اعتراض، حتى بدون الطريقة الثانية حصلنا على عشرينات ولا زالت النتائج جيدة، يعني نفس النتائج. الآن فقط عندما أنا أضيف هذا عند ذلك أحتاج أن أنتقل إلى المرحلة الثانية اللي شرحت لكم كيف أخذ برنت سكرين وكيف أنه أسجل عندي المعلومات، وشرحنا الطريقة الثانية. الآن أخواني عرفتم. الآن أنا أكتفي بهذا القدر، لأنه أعتقد يعني لا يمكن أن يوجد ما هو أوضح من هذا الشرح. والحقيقة الآن استطعت أن أتغلب على مشاكل خطيرة في برنامج الهادروبودي، أو أن أحسن مستوى عمله إلى درجة كبيرة بحيث يعطيني نتائج أفضل من النتائج التقليدية. يعني أنا أعطيته قابليات أكثر من قابلياته هو،
قابليات المبرمج اللي هو برمج هذا البرنامج، أعطاه قابليات وأعطاه أمور لا يمكن أن يعمل بهذه الطريقة، لكن أنا بهذه الطريقتين استطعت أن أجعله يتحسن أداؤه كثيرا جدا يعني، وأطلع نتائج أرقى بكثير من النتائج التي هو لو اعتمدنا عليه 100%. فأرجو أن يكون هذا واضح، مع أنه الشرح طويل لكنه يستحق أكثر من هذا وأكثر من هذا الوقت. وأي سؤال أنا حاضر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.